السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بتلاميذ المستوى الرابع ابتدائي في هذا الدرس الجديد من مادة النشاط العلمي. هذه الحصة هي الحصة الثانية. في الحصة الأولى تعرفنا على المرض والعدوى، وقلنا بأن العدوى هي انتقال المرض من شخص مريض إلى شخص سليم، وتعرفنا كذلك على الرمد وعلى الإنفلونزا، وقلنا بأن هذه الأمراض هي أمراض معدية. يمكنكم الرجوع للفيديو السابق لأجل تفاصيل أكثر حول موضوع المرض والعدوى، لكن في هذه الحصة سنتطرق لأعراض المرض وعلاماته، بمعنى أن كل شخص مريض قبل أن يدركه المرض تظهر عليه بعض العلامات، سواء على مستوى الوجه أو على مستوى الفم أو الأنف إلى آخره. الآن سنمر إلى ملاحظة الصور التي توجد في هذه الصفحة، وسنبدأ بالصورة الأولى. صورة طفل صغير يعاني من مرض. هذا المرض هو مرض الحصبة، أو ما يعرف عندنا ببوحمرون. إذن المرض معروف وهو مرض الحصبة أو بوحمرون. المطلوب منا هو البحث عن أعراض هذا المرض وعلامات هذا المرض. إذن في دفتر التقصي أو دفتر المنزل نكتب المعلومات التي توصلنا إليها من خلال الأبحاث التي قمنا بإنجازها. طبعا يمكنكم الاستعانة بالإنترنت أو من خلال المجلات والكتب. هناك طرق مختلفة للبحث عن المعلومة، ويبقى أسهلها هو الإنترنت. إذن مرض الحصبة أو مرض بوحمرون، أعراض هذا المرض سنقوم بكتابة أعراض مرض الحصبة في محرك البحث، وستحصلون على مجموعة من النتائج. طبعا قمت بهذا البحث من خلال الإنترنت وحصلت هذه المعلومات سأتقاسمها معكم. إذن كما تلاحظون هذا الطفل هو طفل صغير يعاني من مرض الحصبة. إذن سأقتصر فقط على بعض المعلومات مختصرة على مرض الحصبة كي نمر لباقي الأنشطة. إذن مرض الحصبة هو التهاب في المسالك الهوائية التنفسية، إذن يصيب الجهاز التنفسي، يسببه فيروس معد جدا. إذن مرض بوحمرون هو مرض معد. معنى كلمة معد، المرض المعدي هو الذي ينتقل من شخص مريض إلى شخص سليم، وهذا كنا قد تطرقنا إليه في الحصة الماضية. أعيد: المرض المعدي هو الذي ينتقل من شخص مريض إلى شخص سليم. إذن أعراض هذا المرض التي ترافق مرض الحصبة هي السعال، الزكام، تهيج العينين واحمرارهما، أوجاع في الحلق، ارتفاع درجة الحرارة إلى آخره. طبعا يمكنكم قراءة معلومات أخرى حول هذا المرض، لكن سنقوم الآن بإكمال الدرس ونمر إلى النشاط الموالي. إذن أفكر ثم أنجز النشاط. الرمد والزكام والإسهال والإنفلونزا أمراض شائعة. كلمة شائعة تعني منتشرة بكثرة أو يعاني منها الكثير من الناس. إذن لدينا 4 صور. صورة طفل عيناه محمرتان، صورة بنت تعاني من الزكام، من مرض الزكام. كل هذه الأمراض هي مكتوبة هنا. الصورة موالية هي لطفل يعاني من مغص الإسهال، يعني ألم على مستوى البطن.
الصورة الأخيرة هي صورة بنت درجة حرارتها مرتفعة وتعاني من مرض الإنفلونزا. إذن كما قلت لكم سابقا يمكنكم البحث عن أعراض كل مرض من هذه الأمراض، يعني ستبحثون كما قمت بالبحث عن مرض أبو حمرون وأعراضه، ستقومون بنفس الشيء. المطلوب منكم هو البحث من خلال استعمال الإنترنت أو استعمال الكتب أو المجلات أو أي مصدر للمعلومة يمكنكم استعماله. إذن الآن سنمر إلى السؤال: أحدد علامتين لكل مرض انطلاقا من تحليل الوثائق 2 3 4 5. كما تلاحظون هنا الصورة الثانية هي صورة طفل يعاني من مرض الرمد. إذن مرض الرمد، ما هي العلامات المرافقة لمرض الرمد؟ وهذا كنا قد درسناه في الحصة الماضية. سنقوم بإعطاء فقط علامتين لهذا المرض الذي يصيب العيون كما درسنا في الحصة الماضية. من بين العلامات التي تظهر على مرضى الرمد هناك احمرار العينين وأيضا تورم الجفون. بالنسبة لمرضى الزكام، مرض الزكام فإنهم تظهر عليهم مجموعة من الأعراض، من بينها العطاس، سيلان الأنف مثلا. هناك أيضا أجوبة أخرى مثل انسداد في الأنف إلى آخره، ولكن اقتصرنا فقط على علامتين لهذا المرض. بالنسبة للإسهال تظهر بعض العلامات مثل المغص في البطن وأيضا الحمى في بعض الأحيان. هذه علامات تظهر على المرضى الذين يصابون بالإسهال. أخيرا بالنسبة لأمراض أو المرضى الإنفلونزا إنها تظهر عليهم أعراض كثيرة، من بينها العطاس، أيضا الحمى والعياء أيضا يظهر على مرضى الإنفلونزا. والإنفلونزا هي أشد من الزكام. إذا الآن سنقوم ببناء تلخيص لهذا الدرس، وسنستعمل هذه المصطلحات التي توجد هنا أجل بناء الخلاصة. يتميز كل مرض بأعراض وعلامات شائعة، منها ارتفاع. إذن الكلمة التي سنضيفها في هذا المكان هي درجة، ارتفاع درجة حرارة الجسم أو بثور على الجلد، أي نقط حمراء على الجلد، أو سنختار هنا إما سعال أو عطس أو عطس. سنختار إحدى الكلمتين هنا ونضعها هنا. أو العيون سنقوم باختيار كلمة احمرار أو احمرار العيون أو سيلان الأنف، أو الكلمة المناسبة هنا هي صداع. إذا لدينا هنا 5 كلمات سنختارها من بين 7 كلمات المقترحة. سأعيد قراءة الملخص. يتميز كل مرض بأعراض وعلامات شائعة، منها ارتفاع درجة حرارة الجسم أو بثور على الجلد أو سعال أو احمرار العيون أو سيلان الأنف أو صداع في الرأس أو مغص. إذن هذه هي الخلاصة التي توصلنا إليها في هذه الحصة من هذا الدرس. طبعا هذه الخلاصة التي قمنا ببنائها في هذا الدرس تتطلب منا البحث القبلي عن أعراض وعلامات المرض. وطبعا كما قلت لكم دائما فإن مادة النشاط العلمي هي مادة علمية تعتمد على البحث
إذن دائما يجب علينا أن نبحث عن المواضيع الخاصة بهذه المادة. آخر فقرة في هذه الحصة وهي فقرة استثمروا. إذن استفسروا عن الأمراض التي تحتاج للتلقيح عند الأطفال. إذن هذا موضوع للبحث ستقومون بإنجازه في دفتركم، وستقومون بالاستفسار عن الأمراض التي تحتاج للتلقيح عند الأطفال. يمكنكم أن تسألوا أمهاتكم، يمكن أن تسألوا آباءكم، يمكن أن تسألوا طبيب، يمكن أن تبحثوا في الإنترنت. هناك مجموعة من المصادر التي يمكن أن تقوموا بالاستعانة بها في هذا الموضوع، وهو موضوع تلقيح الأطفال الصغار. هناك أيضا معجم خاص بالمصطلحات التي لها علاقة بهذا الموضوع، وهو معجم عربي فرنسي، يمكنكم قراءته واكتساب هذه الكلمات باللغة الفرنسية. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذه الحصة. أتمنى لكم التوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.